السلام عليكم. المهم هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نديرو فيه الديغراداسيون ديال واحد لاسيد كار اللي هو امبير. دونك قبل ما تشوفوا هذا خاصكم ديجا تكونوا عارفين لا بيتا اوكسيداسيون ديال واحد لاسيد كار اللي هو امبير ساتوري. دونك باش تقدروا تافونسيو زعما في هاد سميتو في هاد الفيديو هذا. دونك غادي نشوفوا واحد الكومبوزي اللي فيه 11 الكربون. دونك عندنا كومبوزي ديال 11 الكربون. شنو تيوقع ليه نورمالمون؟ تيوقع ليه اون بيتا اوكسيداسيون نورمال. Ça veut dire déshydrogénation, hydratation, déshydrogénation ou thyrolyse. فين يبقاو لي هاد الربعة ديال لي رياكسيون غادي نليبيغ واحد لاسيتيل كوا غادي يولي كربون تسود. عاوتاني ميم شوز دوك لي كاتر ايتاب ديال البيتا اوكسيداسيون ولا التوديليس عطينا سي 7. ميم شوز يعطينا سي 5 و في الاخر يعطينا واحد الكومبوزي اللي هو ديال 3 كربون. وخلاص ليبيراسيون ديال اسيتيل كوا ابارتير ديال داك الكربون 5. دونك هاد الكربون نيميرو 3 عنده فوا ميتابوليك بوحدو. صافي دير انه ما دايرش بحال لاسيتيل كو عنده فوا ميتابوليك سبيسيفيك ليه. ودونك غادي نشوفو الفوا ميتابوليك اللي هو سبيسيفيك ليه وديجا تيتسمى البروبيونيل كو. دونك هاد البروبيونيل كو هذا هو الفوا ميتابوليك ديالو. دونك عندكم البروبيونيل كو توقع لها اون رياكسيون دو كاربوكسيلاسيون. صافي دير غادي ناجوتيو واحد الكربون sous forme de CO2 avec consommation ديال ATP. هاي دونك عطينا دي ميثيل مالونيل كو. هاد دي ميثيل مالونيل كو غادي توقع عليه واحد الشونجمون ديال يعني من تي غادي يولي ال. دونك غادي يولي ال ميثيل مالونيل كو. هاد ال ميثيل مالونيل كو توقع عليه عاوتاني واحد الشونجمون ولا واحد موديفيكاسيون ديال الكونفورماسيون غادي يولي سوكسينيل كو. هاد السوكسينيل كو تتوقع عليه الميتابوليزم ديالو او نيفو ديال السيكل دو كريبس. باش نشوفو اكزاكتومون السيكل دو كريبس هو هذا اللي ديجا درناه. دونك هاد السيكل دو كريبس فين كاين سوكسينيل كو الا تشوفو هنايا ها هو هاد الكومبوزي هذا. دونك هاد الكومبوزي هذا ما تيبداش ما تيبقى هاد الكومبوزي ا 3 كربون تيولي بهاد لا رياكسيون كامله حتى ترانسفورما سو فورم دو سوكسينيل كو. ملي توصل السوكسينيل كو تيكمل غير هاد التور هذا. ما ديرش بحال اسيتيل كو اللي تيبدا من هنا ويبقى مكمل. هو تيبدا غير سولمون من هاد البارتي هادي. دونك الا بدا بهاد البارتي هادي غادي تحول السوكسينات وغادي يفورمي لنا جي تي بي. غادي تحول الفيوماغ سوكسينات الفيوماغ غادي يفورمي اف ا دي اش 2 ويتحول للمالات ما عطينا والو. ومن المالات لوكزالو اسيتات عطينا ان ا دي اش اش بلس. دونك l'oxydation ديال السوكسينيل كو او نيفو ديال السيكل دو كريبس تتجينيري لينا في التوتال ان جي تي بي اون موليكول ديال اف ا دي اش 2 و اون موليكول ديال ان ا دي اش اش بلس. ماشي بحال لاسيتيل كو اسيتيل كو الا داز من هادشي كامل تيفورمي لنا 3 ديال ان ا دي اش ان اف ا دي اش و ان ا تي بي. سي بون. دونك هادي هي ليدروليز ديال ولا الديغراداسيون ديال واحد لاسيد كار اللي هو امبير. ما فيه شي حاجه ديفيرون. il suffit انكم تعرفوا دوك هاد سميتو هادو. صافي دير انه هاديك السيكل شحال من تور ديليس عندنا 1 2 3 4 ابري 4 تور ديليس غنوصلوا لهاد الكومبوزي هذا وغادي نمشيو نديرو هاد الرياكسيون هادي بوغ ديغرادي هاد السوكسينيل كو. سي بون. ديك الساعه تقدروا تحسبوا البيلون انرجيتيك والبيلون موليكولير ان الديغراداسيون شنو تديروا انه شحال في كل تور شنو تيتليبيرا ان اسيتيل كو ان اف ا دي اش و ان ا دي اش اش بلس. دونك في الربعه ديال لي تور غتفورم لنا 4 ديال اسيتيل كو 4 اف ا 4 اف ا دي اش و 4 اف ا دي اش 2 و 4 ان ا دي اش اش بلس. هادشي كامل غادي نزيدوه على اون موليكول ديال بروبيونيل كو. لوكسيداسيون ديال اسيتيل كو تعطينا ان ا تي اش اش بلس اللي ثلاثه ديال الموليكول منها موليكول من هادي وموليكول من هادي. حنا عندنا في التوتال 4 دونك كنضربو فوا 4. عندنا السوكسينيل كو غادي يعطينا جي تي بي اف ا دي اش 2 ان ا دي اش اش بلس. غادي هادشي كامل غادي نجمعوه مع داكشي اللي عطانا لاسيتيل كو مع دوك 4 دي اف ا دي اش و ان ا دي اش.
وغادي يعطيك التوتال في الاخر. و فوالا زعما هذا هما الديغراداسيون ديال واحد لاسيد كالي هو الامبير. ما فيهش شي حاجه ديفيرون. نفس لي زيتاب بالنسبه للبيتا اوكسيداسيون، سوف فاش نوصلو لكومبوزي ا 3 كربون تيدوز من هاد لي زيتاب هادو باش يعطينا دو لينيرجي. فوالا نتمنى ان هادشي يكون باين. الا كانوا دي كاسيون كونتاكتيوني في الكومونتير ولا في بريفي.